الصباح سربيت واحد السيد وبان لي تفركي ديال الارض، تفركي ديال الغبرة كطيح. ملي خرجت لقيت ال meuble شوية تفرق مع ال meuble ديالنا وشوية كيطيح الجليج. الناس كلشي خرجوا. ربع ساعة بالحساب طاح ال meuble كامل. وعندنا شي والدار ما نقدوش نحملوا المسؤولية الناس اللي كانوا كيصلحوا فيها، حيت déjà هي فيما كانت كتجي الجو التحت ديالها كيتشق، وهما كانوا داروا واحد الاصلاحات باش يدوزوا القوادس، حيت القوادس كانوا مبوشين عندهم. هي resto ديال الافارقة وكانوا كيصلحوا فيها. غير دابا شي 4 ايام 5 ايام كان الاصلاح تمايا، ياك ما نقدوش نحملوهم المسؤولية و واحد كان كيصلح وضرب الساريه. ملي بدات التشققات علموا السلطه. ملي علموا السلطة جاو شافوا داكشي، قالوا لهم خاصكم تخرجوا. من بعد صافي ملي خرجوا بنص ساعة راه بال meuble.